السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم في قناتي فاطمة Cuisine. ان شاء الله تكونوا بخير. جبتكم اليوم تحلية جديدة سهلة جدا، مكونات جد بسيطة وفي نقدموها في اسرع وقت بدون بيض. اذا عجبتكم الكيفية تاع اليوم ديروا لي j'aime la vidéo، واذا كنتم اول مرة تشوفوا قناتي ما عليكم سوى الاشتراك بالضغط على الزر الاحمر اسفل الفيديو وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وهيا مع بعض نروح نشوفوا الطريقة وكيفية التحضير. السلام عليكم، مرحبا بكم اخواتي من جديد في قناتي فاطمة Cuisine. جبتكم اليوم تحلية جد سهلة وبمكونات جد بسيطة، في غضون دقائق ان شاء الله نوجدوها. نبدا بسم الله بالمكونات. عندي 200 غرام farine، 200 غرام فرينه ما يعادل زوج كيسان معمرين كما تشوفوا. نفس الكيله درت بها زوج كيسان cacao poudre حلو، بودره الشوكولا نديروها للحليب، وربع كاس سكر عادي، فقط ربع كاس ما يعادل 50 غرام سكر، لان بودره الشوكولا حلوة، دوك حنديرو فقط 50 غرام، و100 غرام زبدة ذائبه، 300 مليلتر حليب. دوك نشوفوا على ما اظن تجيب لي كاس ونص، شوفوا شحال تجيب لي من كاس. وعندي levure chimique، sachet levure chimique، sachet vanille، تقدر تستغناو عليها لان ما عندناش البيض. نبداو بسم الله. وخطوة راح نضيفو الحليب، هذا جاب لي كاس ونص حليب، نضيفو السكر وسكر فاني. راني شعلت ال four، تبداو باك تخدموا الكاطو تاعكم، شعلوا ال four على درجه 180 درجه، خليه يسخن مليح. راح نضيف الزبدة ذائبه، نضيف la farine، نضيف الخميرة الكيميائية، نضيف كاكاو، نضيف الشوكولاتة، نمزج مليح المكونات. انا مزجت مليح المكونات، القوام تاعها كيفاش يجي. نجيب ال plat تاعي اللي يدخل ال four، راني دهنتو بالزبده وال four تاعي راه سخون. نفرغ المزيج هنايا، لا ندخلو ال four مده 25 دقيقة الى 30 دقيقة ان شاء الله، ونرجعو. voilà الكيكه تاعنا راهي وجدت. بعد اللي فات ليها حوالي نصف ساعة من الشكل تاعها، تجي خفيفة، تجي روعه، نشوفوها مع بعض. بالنسبة للتزيين انا عندي 100 غرام chocolat au lait، 100 غرام شوكولا، 50 غرام زبدة. راح نذوبهم في ال micro-ondes او حتذوبوهم في حمام مريم، وتزينوا كيما تحبوا، تخليوها هكذاك، تحبوا ديروا لها confiture كاكاو كيما تحبوا، وشوية vermicelle. بالنسبة للتزيين ديروا واش تحبوا. انا الشوكولا تاعنا ذوبتها، والمسكوته تاعي راني نحيتها من ال moule. نضيف الشوكولاتة من فوق هكا على الوجه. voilà الكيكه تاعنا واجدة، درت رشيتها بشوية تاع ال vermicelle. بالنسبة للتزيين نتوما احرار، ان شاء الله تنال اعجابكم. تجي طرية هشيشه جدا. دوك نحيو morceau مع بعض، شوفوا كيفاش راهي طرية. راح نحيو قطعه مع بعض. شوفوا كيفاش تجي. voilà هذه التحلية تاعنا نهار اليوم، ان شاء الله تنال اعجابكم. في الاخير ما عليا نقول لكم تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.